عندك chauffe-eau électrique، ضروري دير ليه ال nettoyage. الا ما درتيش ليه ال nettoyage راه غادي يتقب ويمشي في حاله تلوحي. عندك chauffe-eau soit Ariston، اي chauffe-eau، اي ماركة كيتعلق بالضوء، خاص ضروري دير ليه ال nettoyage، بلا ما تقول لا راه ما خاصوش هذا ال nettoyage، او يقول لك شي واحد لا راه ما تيدارش ليه ال nettoyage. اي chauffe-eau فيه citerne لداخل خاصو ال nettoyage، الا ما درتيش ليه ال nettoyage راه غيتقب ويمشي في حاله. تابع هاد المراحل ديال هاد ال nettoyage كاملة من الاول حتى الاخر، وباش تعرف ال nettoyage كيفاش كيدوز. وضروري تبدل هاد القطعة ديال المغنازيوم، ضروري هاد l'anode خاصها تبدل. واللي عنده ال chauffe-eau كبير ديال soit 50 لتر او 80 لتر، خاصك دير ليه الشمعة ديالو، ضروري من ديرها ليه، حيت ما هي اللي كتحميه من الداخل باش ما يصديش وما يتجمعش داك ال calcaire بزاف. هذيك القطعة ديال المغنازيوم راه ضرورية في ال chauffe-eau. وتقلب la terre واش كاين، وتنقي بلاصة الفيكسيبلات، راه ضروري خاصهم يتنقاو، الا ما تنقاوش راه غيمشي ال chauffe-eau ديالك. ويكون عندك هاد robinet équerre باش الا كنتي كتصاوب ولا شي حاجة ما تقطعش الماء على الدار كاملة، ضروري هو اللي تيقطع الماء غير على ال chauffe-eau. اي مشكل كان عندك في ال chauffe-eau كتقطع عليه من تما.